ايه هون. هون؟ لك روق روق، لك روق. انزلي خالي، بدي اقفل السيارة. هون خالي؟ لا خالتي، الثاني الثاني. ما حدش بيفتح. البنت اللي بتخدمها بتروح تعطي دواء لمريض ثاني. وبتضلها لحالها؟ ليش هي حاسة إذا لحالها ولا معها حدا؟ وينها؟ خالتي وينها؟ ليش بعتيني؟ ليش بعتيني؟ لا امي لا، عم تقسى على المسكينة اللي حملتك ببطنها. بس بعتني يا خالي، بعتني. لا يا امي لا، لا تقسى عليها. بيقولوا اللي مثلها بيحس، بيحس على القليلة بالحنية. راضيها هلا بس تسمع قصتها بتعرف انك ظلمتها. اشتقت لك يا امي، والله اشتقت لك. خلينا نقعد برا.